مساء الخير ويعطيكم العافية، إن شاء الله يا رب تكونوا بخير. اليوم راح أعمل حلو معروف من زمان، هو البسبوسة بالقشطة. حلو كتير سهل وخفيف وطيب كمان كتير. وهلأ راح نبدأ بمكونات البسبوسة. أول شي راح أخلط المكونات الجافة مع بعض، وهي كوب من السميد وكوب من جوز الهند وكوب من الطحين المنخول. ضفت عليه معلقة صغيرة من البيكنج باودر، طبعا لازم يكونوا معيرين كلياتهم نفس حجم الكاسة، وبخلطهم مع بعض حتى تتجانس المكونات عندي. هلأ في صحن تاني رح أخلط المكونات السائلة. رح أضيف كوب من السكر مع نص كوب من الزيت الذرة، ورح أخلطهم مع بعض حتى يدوب معانا وهلأ بعد ما يدوب السكر رح أضيف على الخليط بيضتين، ورح أضيف كمان معلقة صغيرة من الفانيلا. بعدين رح نرجع نخلطهم كمان مرة. طبعا هلأ هون بإمكانكم انكم تستخدموا الخفاقة حتى تساعدكم بالخلط. هلا رح نيجي للمكون السائل الأخير. رح نضيف كوب من اللبن الرايب، بس قبل ما نضيفه للخليط رح أضيف عليه معلقة صغيرة من كربونات الصوديوم، وبخلط مع كوب اللبن. بس ديروا بالكم هون رح يفور معي اللبن، فبحركه فوق الصحن وبعدين بضيف اللبن على الخليط السائل وبحركهم منيح مع بعض، وهيك بكون عندنا الخليط السائل جاهز. وبعد ما جهز الخليط السائل رح أضيفه على المكونات الجافة اللي جهزناها قبل وحطيناها على جنب. هون رح أضيف الخليط السائل كامل مرة واحدة على الخليط الجاف، وبعدين بخلطهم مع بعض حتى تتجانس معانا المكونات. وهيك بتكون خلطة البسبوسة جاهزة معنا. رح أحطها على جنب عبين ما أحضر الصينية عشان أضيف عليها خلطة البسبوسة. هون حطيت ورق الزبدة على الصينية ودهنتها بالطحينية. بإمكانكم إذا استعملتوا ورق الزبدة إنكم تستغنوا عن الطحينية، وطبعا هذا حسب رغبتكم. وهلأ بعد ما جهزت الصينية رح أضيف عليها خليط البسبوسة. طبعا رح نضيف نص الكمية والنص التاني رح نخليه على جنب عبين ما نحتاجه. بوزع الخليط على الصينية حتى يكون متساوي، وبعدين بدخله الفرن من تحت على درجة حرارة 180. وهلأ عبين ما تنضج معنا الطبقة الأولى رح نحضر القشطة. هون رح نحتاج كوبين كبار من الحليب السائل، ورح أضيف عليهم 4 ملاعق كبيرة من النشا، ورح نضيف كمان معلقة صغيرة من الفانيلا. بعدين بحطهم على الغاز وبحركهم حتى يدوب النشا. لما يبدأ يغلي رح نضيف معلقتين كبيرة من السكر، وبس يبدأ يتقل معانا رح يصير زي السحلب. بنطفي عليه الغاز. هلأ على جنب بكون محضرة علبة قشطة مع 4 حبات جبنة كيري أو أي نوع جبنة كريمية بتحبوه، نخفقهم مع بعض منيح. لازم نخفق الجبنة أو نهرسها مع علبة القشطة حتى ما تكتل معنا. حتى لو كانت القشطة اللي حضرناها سخنة رح يضل فيها كتل. وبعد ما خفقتهم رح أضيفهم على القشطة اللي عملتها، وبحركهم مع بعض حتى تتجانس المكونات. هلا هون بدي احكيكم عن القشطة، انا جربتها مع جبنة وبدون جبنة، الاتنين طعمهم كتير طيب. مو شرط ان نحط الجبنة على القشطة، طبعا بتتصفي هي حسب رغبتكم. وهلا صارت طبقة البسبوسة الاولى جاهزة معنا. بعد ما طلعتها من الفرن رح اضيف عليها القشطة اللي عملناها. طبعا لازم نضيف القشطة قبل ما تبرد حتى ما تتكتل ويصير صعب انها تفرد معنا. وبوزع القشطة على الصينية بشكل متساوي. وبعد ما ضفنا الطبقة التانية هلأ رح نيجي لآخر طبقة. رح نجيب النص التاني من خلطة البسبوسة اللي شلناه على جنب، ورح أضيف على الخليط معلقتين كبار من اللبن الرايب حتى يصير الخليط أخف شوي، وحتى يساعدني لما أفرده فوق القشطة. هلأ لما أفرد الخليط فوق القشطة لازم أتأكد إنه البسبوسة غطت القشطة كاملة. وزي ما انتوا شايفين بالفيديو انا بوزع البسبوسة فوق القشطة، بوزعها بمعلقة وشوي شوي حتى ما تخرب طبقة القشطة اللي تحت او تتحرك معانا، وبحاول اني اغطي كل مكان مبين فيه القشطة. وهلا بعد ما وزعنا البسبوسة رح نحطها بالفرن من فوق حتى تستوي معنا، لانه من جهة تحت هي مستوية بس احنا بدنا الطبقة اللي فوق اللي تستوي. طبعا زي ما شفتوا الطريقة كتير سهلة وكتير طيبة. هلا عشان تعملوا شكل الهلال إذا عندكم صحن مدور بايركس بتحطوه في الصينية وبعدين بتضيفوا طبقات البسبوسة عليه. لازم الصحن بيكون بتحمل عشان بده يدخل الفرن، بس أنا ما عندي، فلما جهزت معي البسبوسة حطيت الصحن فوق البسبوسة وقطعت شوي شوي بالسكين حتى يطلع معي المنظر هلال. وهلا بنيجي لتزيين البسبوسة. طبعا تقدروا تزينوها مثل ما بدكم، أنا هون زينتها بالفستق الحلبي وجوز الهند. بتقدروا تستخدموا مكسرات تانية وتزينوها بالطريقة اللي بتحبوها. وهيك بتكون البسبوسة جاهزة. إن شاء الله تكون عجبتكم الوصفة. بنصحكم انكم تجربوها، كتير طيبة وحلو كتير زاكي، بتحسوه قديم وجديد. ويعطيكم العافية وصحتين وعافية.